السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما كده بخير. انا هنعمل النهارده معاكم طريقه عمل المكرونه البشاميل. قبل ما نبدا الفيديو، بوريكم بس شكل المكرونه. حاجه كده عسل ما شاء الله عليها. كانت تحفه. الطريقه اللي هي تخلي معاك المكرونه تبقى حلوه وطعمها حلو، هقولك عليها في الفيديو ده. وعايزه اقولك خلي الطريقه دي هي طريقتك في عمايل المكرونه البشاميل، مش هتندمي ابدا. بصوا، انا اول حاجه معايا طاسه على النار، حطيت فيها معلقتين من السمنه ونزلت بحبه من الزيت، ومعايا هنا بصلتين متوسطين فرماهم كده فرم، يعني مش خشن قوي ولا ناعم قوي، متوسط كده. انا بكتر هنا كميه البصل عشان انا معايا اللحمه كميه قليله، معايا ربع هعمل بيه، فكتري كميه البصل عشان خاطر الاسعار يعني، واللحمه غاليه. انا معايا هنا حطيت ملح ورشه فلفل اسود ده في الاول، ونقلب لحد ما البصلة كده تدبل معانا وتبدأ تاخد لون. معايا هنا قطعة من الفلفل، انا ما كانش عندي فلفل الوان ولا اللي هو الفلفل اللي هو الاخضر، دي كانت قطعة من الفلفل اللي هو الحار، فما كترتش عشان خاطر ما تبقاش يعني حراقة قوي. ومعايا هنا 3 فصوص من الثوم مهروسين، هننزل بيهم وهنقلب الثوم والفلفل والبصل مع بعض كده لحد ما يتبلوا يبدأوا ياخدوا لون كده. بص، الثوم والفلفل بيخلي طعم اللحمة حلو وبيخلي ريحتها حلو، ده اهم حاجة يعني ان انت تحطيه. ده شكل البصلة بعد ما دبلت وبدأت كده تصفر معانا. معانا هنا ربع من اللحمة. ابدأي كده بالمعلقة وفكي في اللحمة بسرعة، ما تخليهاش تمسك في بعضها كده وتبقى قطع. بالشكل ده هنقعد نقلب فيها كده لحد ما تبدأ تستوي معانا وتاخد لون. قبل ما تستوي سوا كامل، بعد كده هننزل بالتوابل بتاعتها. هنظبط هنا الملح، وهنحط فلفل اسود وبهارات لحمة، واخر حاجة هنا رشة قرفة. القرفة بتخلي ريحة اللحمة حلوة. ونقعد كده نقلب فيهم لحد ما ريحة التوابل كده تظهر. بعد كده معانا اضافة واحدة تانية، انا هنا معايا واحدة من الطماطم صغيرة. لو الطماطمية معاكي كبيرة هتحطي نصها، ما تكتريش من الطماطم. بس لما تكون قطع بتكون احلى، احسن ما تعملها بشر او تضربيها في الخلاط. جربي الطريقة دي احسن. كده خلاص اللحمة معانا خلاص استوت، بعد ما قلبنا اللحمة مع الطماطم كده شوية على النار. كده خلاص اللحمة معانا استوت بالشكل ده. خلاص كده هنطفي النار ونرفع اللحمة من على النار. كده اللحمة جاهزة. هنخش هنا على سلق المكرونة. انا معايا هنا مية سخنة على النار، هي كانت لسه ما غليتش. ضفت الملح وضفت زيت. استنيت عليها لما غليت ونزلت بكيلو الا ربع من المكرونة.
هنقلبها هنا تقليبة وهنسيبها لحد ما تستلق معانا. ده سلق المكرونة بعد ما استلقت معانا، ما تهريهاش قوي ولا ما تخليهاش نية. بالشكل كده تبقى حلو. هنخش هنا على طريقة البشاميل. انا هحط هنا 4 معالق كبار من السمنة. ونزلت بحبة من الزيت، يبقى كل كمية السمنة 4 معالق سمنة وشوية من الزيت. وهنزل هنا ب7 معالق كبار من الدقيق. 7 معالق كبار كده يكونوا مليانين حلو. بص انا بحب البشاميل، ما بحبش مهي قوي زي المية، لازم يكون يكون تخين شوية كده. انا هنا حسيت ان السمنة والكمية الدهون يعني حسيتها كتيرة، فرحت ضفت 1.5 معلقة عشان اتخن بس البشاميل شوية، بس ما خلوش تخين قوي. فانا لما ضفت 1.5 معلقة حسيته تخين مني، فقلت اظبطه واحط احط حبة من السمنة. انا عايزة البشاميل يكون بالشكل ده لما اضيف اللبن. لو البشاميل اللي معاكي تخين كده ومكلكع، هيتعبك لما بتضربي كده اللبن مع البشاميل هيتعبك على بال ما يفك وهيعمل كتل. انا ضفت هنا كيلو الا ربع من اللبن، وضفت كدهم ميه، بس انا كنت بصور والتليفون فصل مني، فالصوره دي ما بانتش الصراحه، الفيديو ده ما كانش طالع في التصوير. فانا حطيت قد كميه اللبن، حطيت ميه كيلو الا ربع لبن، ومليت الكسرونه كده الا ربع قد كميه اللبن كانت في الكسرونه وحطيتها. وحطيت ملح وواحد مرقه مكعب مرقه بتاعت الفراخ وملح وفلفل اسود. ده بس اللي حطيته، دي كل الاضافات اللي انا ضفتها على البشاميل. يبقى هنا انا عايزه اقولك بس كميه اللبن كلها كيلو الا ربع. بنفس الكسرونه رحت معبيه قد اللبن ميه. ماشي. بعد ما خلص البشاميل هنا لقيت القوام بتاعه تخين، فضفت حبه ميه بس فكيت بيهم البشاميل شويه وخليته بالقوام اللي هو قدامك ده. انا هنا معايا الصينيه دهنها هنا بحبه زيت، دهن الزيت او دهن السمنه كده خفيفه تدهني بيها الصينيه. ونزلت بنص الكميه بتاعت المكرونه، ومسكت كده بالمعلقه الكبيره دي غرفت كام غرفه كده من البشاميل، وهبدا اقلب المكرونه دي. بس عايزاك تكتري حبه البشاميل عشان يبقى طعم البشاميل باين في المكرونه اللي من تحت، وغير كده تبقى ماسكه معانا. ما يعني البشاميل ده بيخلي المكرونه كده بتلزق في بعضيها وتمسك في بعض. كده انا سويت المكرونه في الصينيه، وضفت كمان كده معلقه تانية على الوش. وهننزل هنا بكل كميه اللحم. ده ربع من اللحمه حطينا عليه بصلتين. عايزه اقول لكم والله ان المكرونه البشاميل مش بالكتر اللحمه، هو بس انت تعملي البشاميل حلو وتعصجي اللحمه حلوه وتظبطي سلق المكرونه، تظبطي ملح، اهم حاجه تظبطي الملح بتاع البشاميل. ده حطيت النص الباقي من المكرونه على وش الصينيه كده وسويتها بالشكل اللي قدامكم ده. وهنضيف باقي كل كميه البشاميل اللي معانا. شوفي القوام بتاع البشاميل متوسط، لا هو تخين ولا هو سايل قوي. احلى حاجه في البشاميل هو ما يملحش منك، يعني الملح يكونش زياده ولا يكون عادم كده مليش طعم. حط الملح كده بدقه وخلي طعم الملح كده مظبوط. حاولي يعني ما تبقاش مديه على ملحان كده، بتبقى مش حلو، مش بيبقاش حلو يعني. وبرضه اللحمه تظبط الملح بتاعها، تخليها مظبوطه كده، تخلي الملح دايما
مدي على عادم شويه، بس طعمه ايه حايق كده، يعني مش عدمه عدمه، بس مدي على عادم شويه. هيبقى طعمها والله مش عايزه اقولك يعني حاجه رهيبه، هيبقى الطعم رهيب. انا كان هنا معايا معلقه من القشطه محطوطه في التلاجة، فقلت ادهن بيها وش الصينيه. دي بتودي المكرونه في حته تانية، بتخلي لونها حلو وطعمها حلو. هنوزع كده القشطه على وش الصينيه بالشكل اللي هو قدامكم ده. كل حاجه فيها مستويه هندخلها تحت الشوايه، بس هتاخد لون معانا وهتطلع بالشكل ده والجمال اللي انتوا شايفينه ده قدامكم. بص مقرمشه من فوق، وعايزه اقول لكم البشاميل بتاعها كريمي كريمي، يعني حاجه كده والله تحفه. انا غرفت منها هنا بسرعه، كنت مستعجله فكانوا العيال جعانين، فغرفت منها سخنه. انتوا عايزين تستنوا عليها تقطعوها كده تطلعوها قطع، هتستنوا عليها منها تبرد شويه. بص انا عايزه اقول لكم ان انا اول فيديو ده اتكلم يعني بصوتي. انا الاول كنت بنزل فيديوهاتي كلها بالكتابه، فعايزه منكم تشجيعات بقى ولايك، وتقولوا لي ايه رايكم في الفيديو ده. السلام عليكم.